السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكمل الكور ديالنا ديال ليزون شيميك على الموقع www.exomaroc.com. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا حالة جديدة بالنسبة للتيوري دو أوربيتال موليكول، وهي التيوري دو هيبريداسيون. بالنسبة للهيبريداسيون غادي نشوفوا ثلاثة الحالات: SP3 SP2 SP. سي سامبلومون درس بسيط بزاف. المهم هو أن في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا SP3. الوغ ركز معايا، عندي واحد الاكزومبل باش نابليكيو هاد الهيبريداسيون، وهو اكزومبل الميثان. الوغ الميثان الوغ نعطيو بعدا التعريف ديال الميثان وهو CH4. سي بيان. الا بقيتو عاقلين في الشابيتر الفايته درنا جيومتريك ديالو لي زونغل اكسيتيرا. في الشابيتر الفايته اللي ما شافش الشابيتر الفايته يمشي يشوفها. سي سامبلومون الميثان كيتكون من سي كربون، وهي اللي كتسمى اتوم سونترال، وكيدور عليها اش الاولى، اش الجوجه، اش الاخرى كنديروها هكا خارجه، كنكتبوها بحال هكا خارجه اش، وهذه داخله. سي بيان سي تري بيان. قلنا ان لي زونغل هنايا الزوايا، دونك الزوايا اللي ما بين هنايا هي 109.5 درجه. لا ميم شوز هنا نفس الزوايا. قلنا ان الشكل ديالو هو هرم رباعي الاوجه كما بقيتو عاقلين، كما كنقولوا تيترايدر. ها هو الشكل ديالو تيترايدر، صافي، يعني هرم رباعي الوجه ولا السطوح اكسيتيرا. المهم هادشي راه شرحنا في الشابيتر الفايته. قلنا لي زونغل اللي فيه هو 109.5 دوغري. سي بيان. قلنا ان لو تيب ديال هذا كتكتب على شكل AX E. سي بيان. الوغ هادشي شفناه في الحصه الفايته في الشابيتر الفايته. تحت الاكس كنحطو ان. سي كوا سا ان وهو نومبر دو ليزون، يعني شحال من اتوم دايره لنا ليزون مع اتوم سونترال. شحال من اتوم؟ 1 2 3 4، يعني 4 الاشياء دايرين لنا ليزون مع هذه، دونك كنديرو 4 هنايا. سي بيان. او يعني شحال من دوبلي ليبر عندنا؟ ما عندنا حتى دوبل ليبر، يعني صفر. او صفر ما كنحطوهاش، يعني AX 4. يعني بي اللي قلنا بي كيساوي لنا ان بلس ام، صافي. ان وهو 4 زائد الام وهو صفر. ان سي سامبلومون هما عدد لي زاتوم اللي دايرين ليزون مع لاتوم سونترال. 1 2 3 4، هما 4. و ام وهو عدد لي دوبل ليبر هو صفر، دونك هي كتساوي لنا 4، يعني بي كتساوي لنا 4. دونك حنا جبدنا بعض الخصائص بالنسبه للميثان. دونك هاد لي ليزون هادو اللي عندنا هنايا، ركز معايا، متماثلين في الطاقه وفي الطول. يعني هاد ليزون هذا راه هو هذا، لا في الطاقه لا في الانرجي ديالو لا في لا لونغور ديالو لا في اي حاجه. بحال هذا بحال هذا، صافي. يعني لان لاطوم بحال اش دونك دايرين ليزون مع سي، دونك هاد ليزون عندهم نفس الانرجي، نفس لا لونغور، نفس الطول اكسيتيرا. صافي. سي تري بيان. يعني هادشي مهم بزاف، ركز معايا باش نفهمو مزيان علاش درتنا هاد العمليه ديال الهيبريداسيون. الوغ سي بيان، هادو معلومات على CH4. دابا غادي نشوفو كيفاش تكون لينا هاد الميثان، كيفاش تكون لينا CH4. تبع معايا. الوغ غنديرو بعدا لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال ديال الهيدروجين. لا كونفيغوراسيون ديال الهيدروجين عنده الكترون واحد، يعني واحد اس الكترون واحد. سي تري بيان. لا كونفيغوراسيون ديال الكربون عنده 6 لي زيكترونات، يعني واحد S2، ها جوج مشاو، جوج S2 ها 4 مشاو، جوج P2 ها 6. سي فريمون. ها هي لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديالو. الوغ نديروها فورم دو روند، هنايا نكتبوها باش يبان داكشي اكزاكتومون مزيان. ها هو هادي كتنقسم 3 د لي كاس. تبع معايا مزيان. علاش حطينا كاس فوق هاد؟ لان هادي واحد اس وهادي جوج اس. هكا علاش جوج اس فوق واحد اس؟ لان الانرجي ديال جوج اس ماشي هي واحد اس، الانرجي ديالها كتكون كبيره. سي بيان. دونك هنايا عاد كنجيو وانرجي ديال جوج بي كبيره على جوج اس وكبيره على واحد اس، دونك غتكون عطينا بي اكس و بي ايكغيك و بي زي. سي تري بيان. شفنا في لاتوميستيك وشفنا في ليزون شيميك، دونك هادشي راكم ضابطينو. تبع معايا. الاولى شحال فيها من الكترون؟ عامره. ها الاول ها الجوج، صافي. النيفو الجوج
شحال فيه جوج الكترونات، ها الاول ها الجوج. النيفو الثالث شحال فيه جوج الكترونات، ها واحد ها جوج. صافي كتعمر هذا حسابة غيبدو صافي. سي بيان. دابا المشكله اللي عندنا الا لاحظتي عندنا الكربون داير ليزون شيميك مع 4 اتوم، 4 ديال لي زاتوم ديال الهيدروجين. حنا كنعرفوا ان الهيدروجين عنده الكترون ليبر، يعني باش يدير ليزون مع عنصر اخر خاصو يكون عنده الكترون ليبر. يعني شحال من الكترون ليبر عندنا جوج، يعني هنايا نورمالمون يعني غادي يدير لنا جوج ليزون، وهذا الشيء كيخالف اللي عندنا. دونك هنا درنا جوج ليزون اش جوج، وهنا عندنا 4. يعني هنايا شنو وقع؟ يعني انها اكيد عند التفاعل ديال الهيدروجين والكربون وقعت عمليه معينه. شكون هاد العمليه معينه اللي خلات الكربون عنده 6 ديال الكترون ليبر؟ راه باينه، هي الاكسيتاسيون. سي سامبلومون الاكسيتاسيون لا صالحه لا ميمش صالحه للكربون. علاش؟ لانه غادي يزيد يستقر، لان كنعرفوا ان لا الضربه كتقرب على الاستقرار، وكنقولوا ان لي زوربيتال فوقاش كنقولوا انهم مستقرين الا كانوا عامرين كاملين بلان ولا دومي بلان، يعني نص عام. صافي. الا جينا نشوفوا واحد اس وجوج اس عامرين، لان كنعرفوا اس لو ماكسيموم ديال لي زيلكترونات كيهز هو جوج عامر، حيت كنجيو للبي واش عامر كامل ما عامرش. كان عامر كامل غادي يكونوا 6 لي زيلكترونات. واش عامر النص ما عامرش النص، وكان عامر النص غادي يكونوا 3 لي زيلكترونات. سي بيان. دونك يعني غادي يحاول يقلب على استقرار. شنو غادي يدير؟ غادي يهز واحد الكترون هنايا، وغادي نقلو هنايا غتسمى اكسيتاسيون. هادشي شرحنا في الشابيتر الاولى. يعني غتوقع واحد العمليه اللي سميتها الاكسيتاسيون، نكتبوها هنايا. الو اكسيتاسيون. سي بيان. الو الاكسيتاسيون غتحول لنا الكربون، غتحولو الكربون اطوال، يعني وقع له واحد الاكسيتاسيون. ها هو الرسم ديالو كي غادي يكون لا ميم شوز. ها هي 3. سي تري بيان. الوغ هذا هو واحد اس، هذا جوج اس، هذا بي اكس بي اكريك بي زد. صافي. سي تري بيان. الوغ لي زيليكترونات هنايا هذا ما غاديش يتدخل اصلا هذا، لانه ماشي في لاكوش دو فالونس. ها هي لاكوش دو فالونس ديالنا، هادو هما اللي كيقدروا يمشي الكترون يجي الكترون اكسيتيرا. دونك هادي ايولي عندها الكترون واحد، واش تولي واش مستقره؟ علاش؟ لانها دو نص لو ماكسيموم هي جوج. شكون هو النص ديال جوج؟ هو واحد، يعني واحد الكترون مستقر. دونك هنايا واحد وهنا واحد. دونك هاد الالكترون اللي مشى غادي يجي لهنايا. ها هو. سي تري بيان. صافي. سي بيان. دونك حنايا دابا كيما وقعت لنا اول عمليه وهي اكسيتاسيون. دونك عندنا 4 لي زيلكترون ليبر سيليباتير. صافي. سي بيان. عندنا 4 لي زيلكترون سيليباتير. دونك هنايا نقدروا ان نقولوا ان هذا يقدر يدير ليزون مع هذا ومع هذا ومع هذا. دونك هادو داروا لنا 4 لي ليزون مع هاد لي زيلكترون سيليباتير. ولكن كاينه واحد البروبليم اخر. اشنو قلت لكم في الاول؟ قلت لكم ان عندنا الكربون داير ليزون مع لي هيدروجين راه لا ميم هيدروجين. يعني ان هاد لي ليزون هادو اللي دايرين هاد ليزون شيميك ب4 مالهم متماثلين، يعني لهم نفس الانرجي ونفس لا لونغور، يعني نفس الطاقه ونفس الطول. الا جينا نشوفوا واش نفس الطاقه، لا، لان هاد الثلاثه هذا كيختلفوا على هاد الواحد، لان النيفو ديال الانرجي ديال هاد بي كبيره على النيفو ديال اس. دونك الانرجي ديال هاد لي ليزون كتخالف هادو، دونك هاد الربعه كيختلفوا. دونك هادشي ماشي هو هذا، يعني وقعت شي حاجه في التفاعل ديال سي كربون مع الهيدروجين. اشنو وقع ما يسمى لا هيبريداسيون. سي تري بيان. ها هي العمليه ديالنا هيبريداسيون. شكون هو التعريف ديال لا هيبريداسيون؟ غنحط لكم هنايا. لا هيبريداسيون هو انه كيخلط التخليط، يعني الا بحال هاد الربعه غادي يوقع لهم واحد لا هيبريداسيون، غادي تخلطوا
غادي نخلطوهم وغادي يعطيونا 4 عندهم نفس الانرجي، نفس نفس المتماثلين بحال يعني غادي يعطيونا 4 بحال كيفاش؟ يعني هادو غادي نخلطوهم وغادي يولي الشكل بحال هكا. ها واحد ها جوج هذا دونك قلنا هو الاول، دونك وهذا الرابع غادي يوليو بحال هذه هي لا هيبريداسيون. سي تري بيان نعمرو لي زيليكترونات، يعني غادي يكونوا في لا ميم نيفو انرجي اكسيتيرا. هذا الكترون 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 الكترون، ولكن الاسم كيتبدل. هادشي دابا نستحقوا صافي. سي بيان. هاد لا هيبريداسيون ماشي غير يجيو يدير هيبريداسيون، كاين عندها شروط صافي. شكون هما الشروط؟ اول شرط انه خصو يكون هاد لي زوربيتال اللي غادي يتخلطوا لنا، اللي غادي يوقع لهم هاد الهيبريداسيون، خاصهم يكونوا مختلفين. كيفاش مختلفين؟ ماشي انت تجي عندي بحال بي اكس وتجي تخلطو مع بي ايكغيك وتقول لي غيعطيك واحد الهيبريداسيون. لا يمكن، لان بي مختلفين صافي. خاصو يكون بحال قلتي بي اس وي بي اس غادي يعطينا هيبريداسيون صافي. هذا هو الشرط الاول، يعني خاصهم يكونوا مختلفين. كاين شي شرط اخر، وي كاين الشرط خاصهم يكونوا متقاربين في الطاقه، يعني الانرجي متقاربين فيها صافي. الوغ الانرجي خاصهم متقاربين فيها، يعني بحال اش؟ بحال قلتي اكزومبل الانرجي بحال قلتي جوج اس غادي تخلطنا مع جوج بي. وي هذه ممكن، لان جوج اس مع جوج بي راه حداها، دونك راه الانرجي متقاربه. اكزومبل اخر بحال قلتي 3 اس مع 3 بي. سي بيان، حتى هادو يقدر تخلطوا يعطيونا هذاك، لانهم متقاربين في الطاقه. ولكن حيت تجي نتايا اكزومبل تجي وتقول لي بحال جوج اس دير لك ليزون مع 3 بي، دونك هادو راه بعاد في الطاقه. الطاقه كتكون كبيره بزاف، ديال 3 بي على 3 اس، دونك ما كيوقعش الهيبريداسيون. دونك بحال هادشي راه كيتحط لا كيسيون دو كور ولا كو سي ام اكسيتيرا صافي. دونك ركز لي فيه مزيان. سي تري بيان. دابا السؤال مطروح، دابا حيت كيوقع هاد الهيبريداسيون، هذا سميتو بي اكس وهذا بي زد وهذا 3 اس وهذا جوج اس. دونك حيت يوقع الهيبريداسيون شنو غادي نسميو هاد لي كاس؟ هادي ما تبقاش سميتها واحد اس، هاد لي كاس نسميو هاد الاسماء كيتهزو من الاسماء الاصليه صافي. ركز معايا شنو كتبين لي. 4 عندنا الا كان عندنا 4 ديال الاوربيتال اتوميك نورمال، يعني اش؟ يعني 4 داروا ليزون بحال هادي. عندك اس دارت ليزون مع بي اكس مع بي ايكغيك مع بي زد، يعني شحال من اوربيتال هنا؟ كاينين 4. الا 4 شحال غادي يعطيونا؟ غادي يعطيونا 4 ديال بي ديال 4، يعني 4 ديال هذا. عندك هادو 4 نورمال غادي يعطيونا 4 هيبريد صافي. هيبريد صافي، يعني غادي يعطيونا 4 اوربيتال اتوميك هيبريد. يعني الا كانوا 3 يعطيونا 3، الا كانوا جوج يعطيونا جوج. فهمتوا؟ الا كان بحال قلتي اس و بي يعطيونا جوج. شي نشوفوا صافي. هنايا في هذا الاكزومبل هذا اش عندنا؟ اس بي اكس مع بي اي مع بي زد، هو هذا. يعني اس تخلطنا مع بي اكس مع بي اي مع بي زد. كيفاش غنجبدوا الاسماء ديال هادو من الاسماء ديال هذا المجموع؟ شو معنا؟ شحال غادي يعطينا لنا؟ غادي يعطينا 4 ديال الاوربيتال اتوميك. علاش؟ لان عندنا 4 نورمال صافي. 4 شحال عندنا من اس وحده؟ غنديرو اس هاهي. بي اس بي شحال عندنا من بي؟ 1 2 3 غنديرو 3 صافي. نعطيو اكزومبل اخر صافي. غنقولوا ان اس هاد الاوربيتال اس دار لنا تخلطنا مع هاد بي اكس و بي ايكغيك هكاك. اجي سميه عندك 3 لي زوربيتال نورمال داروا الهيبريداسيون. اشنو غادي يعطيونا؟ غادي يعطيونا لا ميم جوج، 3 اوربيتال اتوميك هيبريد. اشنو سميتهم؟ 3 اللي غادي يعطيونا ها هما 3 اللي غادي يعطيونا اوربيتال اتوميك هيبريد. شحال من اس وحده ياك؟ شحال من بي شحال من بي؟ 1 2 يعني كتسمى 3 ديال اس بي 2، يعني غتعطينا 3 المرات اس بي 2 صافي. 3 ديال لي زوربيتال بحال هاد في الاولى عطاتنا 4 ديال اس بي 3. ها هما الرسم ديالهم 1 2 3 4. هذا سميتو اس بي 3 اس بي 3 اس بي 3 اس بي 3 صافي.
سي تري بيان. نشوفوا الحاله الاخرى هذه بالنسبه اس بي 2 نشوفوها الحصه الجايه. الوغ اس هذه ديالنا حتى هو مع بي اكس صافي. غادي يعطينا شنو؟ يعطينا اس بي لانها جوج ديال اس بي صافي، لان اس وحده وبي شحال من وحده. داكشي علاش سميناها اس بي. نتمنى انكم فهمتوا الاسماء كيفاش كنسميوهم صافي. سي تري بيان. دونك هادشي اللي عندنا حنا في المقرر. راه يمكن اننا نوصلوا الميلونج ديال 6 ديال لي زوربيتال. اكزومبل بحال اس مع بي اكس مع بي ايكغيك مع بي زد، ونزيدو عليهم دي 1 و دي 2. حنايا قلنا دي 1 و دي 2 و اف وكذا ما كنخدموش بهم صافي. هادو الا بغينا الاسماء ديالهم، شحال عندنا من اوربيتال اتوميك نورمال؟ 1 2 3 4 5 6. يعني هذا يعطينا 6 ديال اوربيتال اتوميك هيبريدي صافي. 6 اشنو نسميو؟ اس عندنا وحده هي اس. شحال من بي عندنا بي 3 وشحال من دي عندنا دي 2 صافي. سامبلومون داكشي راه بسيط صافي. غير هادي ما عندناش حنايا في المقرر. دونك حنا حيت قلنا نخدمو باش ب اس و بي لانه هما معقدينش. هادوك دي وهذا في الرسم وكذا كيكونوا معقدين. تبع معايا مزيان. الوغ دابا عرفنا الاسماء، دابا حيد عليا هادشي. دونك ونشرح شو معايا مزيان. دونك هذا شنو غادي نسميوه؟ هذا واحد اس. دونك هذا شنو غادي يولي سميتو اس بي 3. نكتبوها هنا فوق اس بي 3، وهذا اس بي 3، وهذا الاوربيتال اس بي 3، وهذا الاوربيتال اس بي 3. دابا مزيان. دابا عندنا 4 ديال لي زيليكترون سيليباتير، وكاينين في واحد لي كاز. هاد لي كاز كما كنعرفوا انهم لا ميم انرجي لا ميم كلشي، يعني انهم عندهم نفس الحاجه صافي، نفس الانرجي نفس لي دونك اكسيتيرا. سي تري بيان. دونك دابا غادي يجي الهيدروجين على سلامتو يجي يدير لنا دابا ليزون. دابا عنده الحق يدير لنا اش. دونك سي بيان. دابا هو تكون لينا سي اش 3. دونك داز لنا هنايا جوج مراحل: اكسيتاسيون ثم هيبريداسيون صافي. سي تري بيان. على رسمو شوفوا كيفاش غادي يكون هاد لا هيبريداسيون هذا. الوغ هذا غادي يكون الشكل ديالو قبل ما نديرو الليزون. حيدو الليزون. دونك الشكل ديال هذا كي غادي يكون، ها هو الشكل كيكون صافي. دابا حنايا عندنا السفير غادي نخلطوه مع هاد الشكل هذا. شنو غادي يعطينا؟ سي بيان. يعني نخلطو هذا مع هذا. دونك باش نعرفو الرسم كي غادي يكون، كيكون الرسم بحال هكا، كيكون واحد الشيا كبيره بزاف بحال هكا، واحد البارتي صغيره. دونك هادي البارتي صغيره كنقولها نيجاتيف وهادي بوزيتيف صافي. سي تري بيان. الوغ اشنو كيعني هذه بما انها كبيره يعني انها نشيطه، كتكون نشيطه. هذه كتكون نشيطه على لي زوربيتال الاخرين بحال هكا. يقدر يعطيهم في لا كيسيون دو كور ولا شي حاجه، شكون اللي نشيطه شكون كذا. دونك خاص تكون دونك المسائل يعني هاد الهيبريده كتكون نشيطه، يعني كتكون متفاعله، يعني في ساعه تفاعل، في ساعه دير لنا ليزون شيميك اكسيتيرا صافي. سي بيان. دونك هذه في ساعه تقلبنا على فين باش دير ليزون شيميك كدير لنا مع الهيدروجين. يعني غادي يكون الرسم ديالهم بحال هكا. ها الكربون اشنو داير على هذا الكربون؟ داير عليها ها هو الرسم ديالو. ها هو اس بي 3 الاول، ها اس بي 3 الجوج، ها اس بي 3 الثالث، ها اس بي 3 الرابع صافي. سي بيان. هادو هما اللي عندنا اس بي 3 اس بي 3 اس بي 3. دونك غادي يجي الهيدروجين غادي يدير لنا ليزون مع اس بي 3 الاولى. ها هي عندنا 2 الكترون، ويجي ها هو الهيدروجين اخر عاوتاني ها الجوج. ها الهيدروجين الثالث 2 الكترون، ها الهيدروجين الرابع. سي بيان. باش يكونوا لنا سي اش 4 كما كنعرفوا ان سي اش 4 هنايا حتى هو كما كنشوفوا ان المميزات ديالو انه الشكل ديالو داير بحال تيترا صافي. تيترا والزوايا ديالو 109.5 دوغري صافي. سي بيان. الوغ هاد ليزون اللي كيدير لنا هنا شنو سميت هاد ليزون؟ سيغما على سيغما لانه راسي ياك. كاينه سيغما وكاينه بي. كان ريكوفرون اكسيال لاتيرال، هذا اكسيال. هادشي راه شرحناه. سي تري بيان. السؤال مطروح هنا كيفاش انا غادي نعرف واش غادي يوقع سي بي 3 ولا سي بي 2 ولا سي بي؟
سهله. اما دير هاد لا ميثود هكا تمشي اكسيتاسيون اكسيتيرا تخرج لك، اما كاين بزاف الحاجات بحال اكزومبل باستخدام بي. عندك بي كنعرفوا ان بي كتساوي لنا ان بلس ان. صافي. ام وهو عدد ديال ان بلس ان بلس ان باش يكون داكشي مكاد. ان وهو عدد لي زاتوم اللي دايرين لي زون مع لاطوم سونطرال، شحال هي؟ 1 2 3 4. صافي. و ام هو لي دوبل ليبر، عندنا صفر يعني 4. سي بيان. الا كانت بي، ركز معايا، الا كانت بي كتساوي لنا 4 كنعرفوا انه غادي يدينا اس بي 3. صافي. الا كانت بي كتساوي لنا 3 هذا كيعني انه غادي يدينا اس بي 2. هكا. الا كانت بي كتساوي لنا 2 هذا يعني انه غادي يدينا اس بي. صافي. هيبريداسيون اس بي. سي بيان. اس بي 3 شحال مكتوب فيه؟ تقريبا فيه شي 5 ياك؟ 5 فيه. نكتبهم. كاين ا اكس 4 ياك، كاين ا اكس 3 او، كاين ا اكس 2 او 2، وكاين ا اكس او 3. شي راه شفنا في الشابيتر ديال الجيومتريك اللي ما شافوش يمشي يشوفو. صافي. سي بيان. وبالنسبه لبي 3 لا ميم شوز، ا اكس 3 سي بيان. كاين الاحتمال ديال ا اكس 2 او، وكاين ا اكس او 2. صافي. والاخيره كاين ا اكس 2 اي ا اكس او. سي تري بيان. هنا باش كنعرفوا واش غادي يوقع سي بي 3 كاين قاعده اخرى، كاين واحد القاعده اخرى باستخدام، شوفوا معايا مزيان، كاين قاعده اخرى نمحيو هادشي باش انت كتكتب اس بي. شوف هنايا ها هي اس بي كتساوي لنا عدد النومبر ديال سيغما بلس النومبر ديال لي زيليكتر ديال لي دوبل ليبر موان زان. صافي. الوغ غنطبقوا هاد القاعده، نطبقوها بالنسبه لهادي. هانتا اس بي. الوغ شحال من سيغما عنده هنايا؟ ها هي سيغما الاولى، ها هي سيغما الجوجه، الثالثه 4، يعني 4 سيغما. يعني سيغما هو ليزون شيميك، ليزون اللي كيدير. الوغ 4 زائد شحال من الكترون ليبر عنده؟ الكترون دوبل ليبر 0 ناقص 1. 4 ناقص 1 يعني 3. سي بيان. السؤال المطروح باش نعرف انا هادي واش سيغما ولا بي. واش سيغما ولا بي؟ سهله. ركز معايا. عندك اتوم ا دايره ليزون مع بي. صافي. الا كانت ليزون وحده دايره ليزون وحده بحال هاد السي مع اش دايره ليزون وحده، هذه كتسمى سيغما. الا كانوا دايرين اش ليزون وحده ها هي سيغما. صافي. الا كاينين دايرين جوج دوبل ليزون، هنا صا دوبل ليزون راه وحده سميتها بي ووحده سميتها سيغما. هاكا. الا كانوا دايرين ثلاثه 1 2 3، وحده سميتها بي الثانيه سميتها بي والثانيه سميتها سيغما. صافي. وحنا حيت كنخدموا هذه لا ريلاسيون ديال النومبر دو سيغما زائد ليزون لي دوبل ليبر ناقص 1. هنايا كتشوف هي شحال من سيغما. هنايا بحال قلتي 1، هنايا 1، هنا 1 اكسيتيرا. صافي. سي بيان. ركز معايا مزيان. وإلا كانت ا دايره ليزون مع 4، اشنو نديرو الشباب؟ يلاه الناس الشاطر ما كايناش هذيك ليزون 4 ليزون ما كاينش. شي شفنا في الشابيتر الاول. صافي. يعني هاد الاحتمالات اللي كاينين حنا درناهم. سي تري بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. انا نتمنىكم حد موفق في الدراسه ديالكم. وبالنسبه للناس اللي بغاو يشاركوا معنا في العرض يقدروا يتواصلوا معنا في الواتساب. سي سامبلومون عرض مختص في لي زيكزارسيس والتمارين اكسيتيرا. الوغ نتمنىكم حد موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله ديال الكور، حيت الكور ديال ليزون شويه قربنا نساء اليوم.